كيف يمكن لحرب لم تعلن رسمياً أن تقسم أمة واحدة إلى شطرين متناحرين حتى اليوم؟ كيف أصبح صراع إقليمي صغير ساحة لأول مواجهة دامية بين الشرق الشيوعي والغرب الرأسمالي؟ ولماذا تحولت كوريا، تلك الأرض البعيدة المنسية، إلى أخطر بقعة قابلة للانفجار النووي على ظهر هذا الكوكب؟ في صيف عام 1950 اشتعلت نار في شرق آسيا، نار ما زالت تلتهب تحت الرماد حتى اللحظة. خرجت أول شرارة لحرب ستغير وجه العالم لعقول طويلة، حرب كوريا. إنها الحرب التي أسقطت أكثر من 4 ملايين قتيل وهجرت الملايين ودمرت المدن والقرى بلا رحمة. حرب التقى فيها العملاقان الولايات المتحدة والصين الشيوعية وجها لوجه للمرة الأولى، ولم تكن الأخيرة. فهل حقا انتهت حرب كوريا، أم أنها مستمرة بصمت خلف الأسلاك الشائكة في ظلال الصواريخ النووية الجاهزة للإطلاق؟ في هذا الوثائقي سنبحر معا في أسرار هذه الحرب المنسية، نفتش في خبايا قرارات الجنرالات ونكشف كواليس الزعماء، ونقرأ سطور معركة لم يكتب لها أن تنتهي حتى الآن. حين وضعت الحرب العالمية الثانية أوزارها في صيف عام 1945، كان العالم يلتقط أنفاسه من هول الدمار الذي اجتاح 3 قارات كاملة. لكن الشرق الأقصى لم يعرف الطمأنينة بعد، فقد كانت كوريا، هذه البلاد الجبلية الضيقة الممتدة بين اليابان والصين، ساحة جديدة لميلاد صراع لم يخمد حتى اليوم. لقد ظلت كوريا طوال 35 عاماً تحت الاحتلال الياباني، منذ عام 1910 حين فرضت طوكيو هيمنتها بالقوة على البلاد، وحولتها إلى مستعمرة تسخر مواردها لخدمة الإمبراطورية الآسيوية الكبرى. وفي ظل هزيمة اليابان الساحقة أمام الحلفاء في نهاية الحرب، وجدت كوريا نفسها محررة من سيد قديم، لكنها وقعت فوراً بين أنياب قوتين جديدتين، الولايات المتحدة من جهة والاتحاد السوفيتي من جهة أخرى. في شهر آب من عام 1945 اجتمعت قيادات الحلفاء لتحديد مصير المستعمرات اليابانية السابقة، وجاء القرار المفاجئ: تقسيم كوريا إلى منطقتي نفوذ يفصل بينهما خط وهمي عند خط العرض 38. القوات السوفيتية ستتولى السيطرة شمال الخط، بينما تنتشر القوات الأمريكية جنوبه. لم يكن في بال الكوريين شمالا أو جنوبا أن هذا التقسيم المؤقت سيصبح قدرا دائما. لقد ظل الجميع ولو للحظة عابرة أن البلد سيعاد توحيده تحت حكومة مستقلة واحدة، لكن الحرب الباردة كانت قد بدأت ترفع رأسها، ومعها اندثرت الآمال بالوحدة. في الشمال أسس السوفيت نظاما شيوعيا صارما تحت قيادة شاب غامض يدعى كيم إل سونغ، كان قد أمضى سنوات طويلة في صفوف المقاومة الكورية المدعومة من موسكو أثناء الاحتلال الياباني. الرجل كان طموحا لا يشبع، وحلمه الأكبر أن يعيد توحيد كوريا بالقوة وفق الرؤية الشيوعية التي تربى عليها. أما الجنوب فقد وضع الأمريكيون ثقتهم في زعيم قومي عنيد يدعى سينغ مان ري، رجل تلقى تعليمه في الولايات المتحدة وكان مؤمنا بالنموذج الليبرالي، لكنه في الوقت ذاته ديكتاتور متسلط لا يتردد في سحق خصومه السياسيين بلا رحمة. وهكذا ولدت كوريتان، واحدة شيوعية في الشمال وأخرى رأسمالية في الجنوب. لكن هذا التقسيم لم يكن مستقرا، لم يعترف أي من النظامين بشرعية الآخر. الشمال كان يرى الجنوب دمية أمريكية، والجنوب كان يرى الشمال دولة ماركسية عدوانية. وفي الكواليس الدبلوماسية كان السوفيت والأمريكيون يوسعون الشقاق بين الجارتين، كل طرف يدعم زعيمه ويسلح جيشه. في عام 1949 سحب الأمريكيون معظم قواتهم في الجنوب،
ظناً أن النظام الجديد في سيول قادر على الدفاع عن نفسه. وفي المقابل كان السوفييت قد سلموا كيم إل سونغ ترسانة من الدبابات والمدفعية والأسلحة الثقيلة، مما جعل جيشه الأقوى في شبه الجزيرة. كيم إل سونغ لم يخفي نواياه. مراراً وتكراراً طلب من موسكو الضوء الأخضر لغزو الجنوب، لكن ستالين كان متردداً، حتى جاءت اللحظة الفاصلة، قيام الثورة الصينية في عام 1949 وصعود ماو تسي تونغ إلى السلطة. فمع وجود الصين الحمراء إلى جوار كوريا الشمالية، صارت الحرب الكورية المحتملة جزءاً من خطة كبرى لمواجهة النفوذ الأمريكي في آسيا. هكذا بين الشكوك والمخططات والطموحات الدموية، كانت كوريا تتجه بسرعة رهيبة نحو الحرب. في ربيع عام 1950 أعطي كيم إل سونغ الضوء الأخضر من موسكو، ودفعت الأقدار إلى أخطر صراع مسلح عرفته القارة الآسيوية منذ قرون. وما إن حل صباح 25 من حزيران حتى كانت الدبابات الشمالية تتدحرج عبر الحدود لتبدأ حرب ستسحق ملاييناً وتغير وجه كوريا إلى الأبد. في فجر 25 من حزيران عام 1950 اهتزت الأرض الكورية على وقع أكبر هجوم عسكري شهدته شبه الجزيرة منذ قرون. فجأة ومن دون إعلان حرب أو إنذار دبلوماسي مسبق، اخترقت مئات الدبابات والمدرعات الكورية الشمالية خط العرض 38 وانطلقت بسرعة خاطفة نحو الجنوب. تتقدم خلفها فرق المشاة المدعومة بالمدفعية الثقيلة والمشاة الآلية. كان الهجوم الكوري الشمالي صاعقاً في قوته وتنظيمه. أكثر من 150 ألف جندي شاركوا في الموجة الأولى، مدعومين بحوالي 200 دبابة من طراز T-34، وهي نفس الدبابات السوفيتية التي سحقت الفيرماخت الألمانية في جبهات الحرب العالمية الثانية. الجيش الكوري الجنوبي، المسمى الجيش الوطني لجمهورية كوريا، كان في وضع لا يحسد عليه، إذ لم يكن يملك سوى أسلحة خفيفة محدودة وقوة بشرية ضعيفة. لم يمض سوى يوم واحد حتى كانت قوات الشمال قد اجتاحت العاصمة سيول، أكبر مدن الجنوب وقلبه السياسي والاقتصادي. سقطت المدينة بسرعة مروعة وسط الفوضى والارتباك والخوف. الحكومة الكورية الجنوبية برئاسة سينغ ماندري هربت إلى الجنوب نحو مدينة دايغو، بينما كانت قوات الشمال تتقدم بلا مقاومة تذكر. وفي العاصمة واشنطن وصلت الأخبار كالصاعقة. لم يكن الأمريكيون يتوقعون مثل هذا الغزو المباغت، رغم تقارير الاستخبارات المتزايدة خلال الأسابيع الماضية عن تحركات مريبة في الشمال. الرئيس هاري ترومان، الذي كان يستعد لخفض الإنفاق العسكري بعد الحرب العالمية الثانية، وجد نفسه مضطراً لاتخاذ قرار مصيري: هل تتدخل الولايات المتحدة لإنقاذ كوريا الجنوبية، أم تتركها تنهار لتصبح دولة شيوعية في معسكر موسكو؟ جاء الجواب سريعاً في جلسة مجلس الأمن، ولأن الاتحاد السوفيتي كان يقاطع الجلسات حينها احتجاجاً على مقعد الصين، تمكن الحلفاء من تمرير قرار تاريخي يجيز التدخل العسكري المباشر تحت راية الأمم المتحدة لدعم حكومة كوريا الجنوبية وصد العدوان الشمالي. وفي غضون أيام قليلة بدأت الجسور الجوية تنقل آلاف الجنود الأمريكيين إلى شبه الجزيرة بقيادة الجنرال دوغلاس ماك آرثر. ولكن القوات الأمريكية الأولى التي وصلت إلى كوريا لم تكن في وضع يحسد عليه: وحدات مشتتة، معدات قديمة، تدريب ناقص، وجنود حديثو الخدمة. في هذه الأثناء واصل الجيش الكوري الشمالي زحفه الكاسح: معارك قصيرة، مقاومة ضعيفة، انسحابات متتالية. لم يكن أمام القوات الكورية الجنوبية إلا الانسحاب جنوبا نحو مدينة بوسان، آخر الموانئ الكبرى على الساحل الجنوبي.
هناك فقط وعلى مساحة ضيقة تعرف باسم جيب بوسان بدأت القوات الأممية ومعها الكوريون الجنوبيون يشكلون خطا دفاعيا حقيقيا، وكانت اللحظة حرجة إلى أقصى الدرجة. لو سقطت بوسان لانهارت كوريا الجنوبية بالكامل، ولانتهت الحرب قبل أن تبدأ فعليا. لكن القيادة الأمريكية الجديدة التي كانت قد وصلت على عجلة من اليابان قررت القتال حتى النهاية. بدأت تصل تعزيزات الدبابات والمدفعية والطائرات الحربية، وبدأت المقاومة تزداد شراسة. في غضون أسابيع تحول جيب بوسان إلى قلعة منيعة مدعومة بسلاح الجو الأمريكي الذي فرض سيطرة كاملة على السماء الكورية. وفي الشمال أدرك كيم إل سونغ أن خطته الخاطفة قد توقفت أمام هذا الجيب الأخير. هنا فقط بدأ التفكير في مرحلة جديدة من الحرب، لكن مفاجأة مدوية أخرى كانت تنتظر الجميع. الجنرال ماك آرثر يخطط لأجرأ عملية إنزال بحري في تاريخ الحروب المحدثة عند ميناء إنشون. هكذا مع تعثر الغزو الشمالي وبداية التوازن في ميدان المعركة، كانت الحرب تستعد لدخول فصل جديد دموي لا يقل شراسة عن البداية. حين بدأ أن الحرب الكورية ستنتهي بانتصار كوري شمالي كامل، جاءت الضربة التي لم يتوقعها أحد، ضربة غيرت مجرى الصراع برمته، وأعادت الأمل إلى المعسكر الأممي المنهك. عملية إنشون، أجرأ عملية إنزال بحري في تاريخ القرن العشرين. في أوائل شهر أيلول من عام 1950 كانت الجيوش الأممية متحصنة في جيب بوسان الضيق، تقاتل قتال المستميت لمنع سقوط آخر موطئ قدم لها في كوريا الجنوبية. لكن الجنرال دوغلاس ماك آرثر قائد قوات الأمم المتحدة كان يخطط لشيء أكبر بكثير من مجرد الدفاع. كان يعد لضربة استراتيجية مذهلة ستغير مصير الحرب. اختار ماك آرثر ميناء إنشون الواقع غرب العاصمة سيول كنقطة الإنزال المفاجئ. القرار كان محفوفا بالمخاطر إلى حد جنوني. المد والجزر في المنطقة عنيف لدرجة لا تصدق. المياه ضحلة، الممرات البحرية ضيقة وخطيرة، الميناء محمي بالأسلاك الشائكة والمدافع الثقيلة. حتى كبار ضباط ماك آرثر عرضوه بشدة، لكنه أصر على خطته. في صباح 15 من أيلول، وبعد قصف مدفعي وجوي كثيف، اندفعت قوات المارينز الأمريكية مدعومة بوحدات بريطانية وكندية وفرنسية لتنفيذ الإنزال في شواطئ إنشون. أكثر من 75 سفينة شاركت في العملية الضخمة التي باغتت الكوريين الشماليين تماما، إذ لم يتوقعوا هجوما في هذا المكان المستحيل عمليا. نجحت القوات الأممية في السيطرة على الميناء بسرعة، وبدأت تتقدم نحو العاصمة سيول التي كانت لا تزال تحت الاحتلال الكوري الشمالي. ومع ضغط الهجوم البحري من الغرب وتحرك قوات بوسان من الجنوب، وجد الجيش الكوري الشمالي نفسه في كماشة قاتلة. الانهيار كان كارثيا. عشرات الآلاف من جنود الشمال وقعوا في الأسر، فيما قتل الآلاف تحت ضربات الطيران والمدفعية الأمريكية. في غضون أسبوعين فقط استعادت القوات الأممية سيطرتها على سيول وسط معارك ضارية في الشوارع والمباني، حيث تحصن المقاتلون الشماليون في كل ركن من العاصمة. لكن التفوق العددي والناري الأمريكي كان حازما، وسقطت العاصمة الكورية الجنوبية للمرة الثانية خلال 3 أشهر، ولكن هذه المرة في يد أصحابها الأصليين. لم يكتف ماك آرثر بتحرير الجنوب. الجنرال المخضرم الذي قاد معارك الفلبين وجزر المحيط الهادئ أراد الذهاب إلى أبعد من ذلك. أمر قواته بالتقدم شمالا لعبور خط العرض 38 ودخول أراضي كوريا الشمالية ذاتها. هدفه المعلن كان إسقاط نظام كيم إل سونغ بالكامل، وتوحيد شبه الجزيرة الكورية تحت راية الجنوب الموالي للغرب.
وفي أواخر تشرين الأول اندفعت القوات الأممية شمالا بسرعة هائلة تحرر المدن والقرى وسط انهيار تام للجيش الكوري الشمالي الذي فقد أكثر من نصف قوته خلال المعارك الأخيرة. بحلول منتصف تشرين الأول كانت القوات الأمريكية قد وصلت إلى نهر يالو، الحدود الطبيعية بين كوريا الشمالية والصين الشعبية. هنا ولأول مرة منذ بدء الحرب بدأت أجراس الخطر تدق. زعيم الصين الجديد ماو تسي تونغ لم يكن ليقبل بوجود جيش أمريكي على حدوده الشمالية الشرقية، خاصة أن ماك آرثر صرح علنية أن هدفه النهائي قد يكون تدمير الشيوعية الكورية بالكامل. ومع أن واشنطن اعتقدت أن الحرب تقترب من نهايتها بانتصار ساحق، إلا أن ما كان ينتظر القوات الأممية خلف الجبال الكورية الشمالية كان أعظم مفاجأة دموية في الحرب كلها، مفاجأة ستأتي من قلب التنين الصيني. لم يكن الجنرال دوغلاس ماكارثر ولا القيادة الأمريكية بكاملها يتوقعون أن عبور نهر يالو سيشعل بركاناً عسكرياً جديداً يغير وجه الحرب. لقد ظن الجميع أن انهيار الجيش الكوري الشمالي يعني نهاية القتال وبداية توحيد الكوريتين تحت راية الجنوب المدعوم من واشنطن. لكن الصين الشعبية حديثة العهد بالنصر الثوري كانت تراقب الموقف عن كثب وتستعد لصفعة تاريخية. في بكين كان الزعيم ماو تسي تونغ يرى أن اقتراب القوات الأممية من حدود الصين يشكل تهديداً وجودياً لا يمكن السكوت عنه. فبعد أقل من عام على انتصار الثورة الشيوعية في البلاد، لم يكن ممكناً السماح بوجود جيش أمريكي ضخم على مشارف منشوريا، أهم الأقاليم الصناعية والزراعية في الصين. اتخذ ماو القرار الأخطر في مسيرته: التدخل العسكري المباشر في الحرب الكورية، لكنه لم يرد أن يظهر أمام العالم كطرف رسمي في الحرب، فأطلق على قواته اسم جيش متطوعي الشعب الصيني، وهي تسمية رمزية لتخفيف وقع التدخل على الساحة الدولية. وفي سرية كاملة عبر نهر يالو أكثر من 200 ألف جندي صيني ليلاً تحت جنح الظلام ومن دون تغطية جوية أو مدفعية ثقيلة، مسلحين بالأسلحة الخفيفة فقط، لكنهم مدربون على حرب الجبال، وهي الخبرة التي ستصيب القوات الأممية بالذهول لاحقاً. في فجر 25 من تشرين الأول شن الصينيون أول هجوم كاسح على مواقع الفرق الأممية المتقدمة في شمال كوريا. كانت المفاجأة كاملة: تقديرات المخابرات الأمريكية لم تكتشف تحركهم الضخم، وقيادة ماك آرثر لم تصدق أن الصين ستجازف بخوض حرب مباشرة مع الولايات المتحدة. تحت جنح الظلام وعلى امتداد مئات الكيلومترات من الجبال المثلجة والوديان الوعرة، شن الصينيون هجمات موجات بشرية لا تنتهي، مدعومين بأبواق تقليدية وصيحات مدوية أثارت الذعر في صفوف الجنود الأمريكيين والكوريين الجنوبيين. فجأة وجد الجيش الأممي نفسه محاصرا من كل اتجاه، يقاتل عدوا غير مرئي في الظلام، يضرب ثم يختفي. في معركة خزان تشوسين وقعت الفرقة الأمريكية الأولى في فخ قاتل نصبه الصينيون في قلب الجبال الشمالية، رغم أن الجنود الأمريكيين قاتلوا ببسالة وسط برد قاتل تجاوز 40 درجة تحت الصفر، إلا أن الحصار الصيني كان خانقاً وأجبر القوات الأممية على الانسحاب الكامل جنوباً نحو ميناء هونغ نام. خلال أسابيع تغيرت خريطة الحرب بالكامل. القوات الأممية التي كانت قبل شهرين تتقدم بثقة نحو نهر يالو باتت تتراجع بسرعة مذعورة نحو الجنوب. في أواخر كانون الأول دخلت القوات الصينية والكورية الجنوبية العاصمة سيول للمرة الثانية في مشهد صادم للقيادة الأمريكية التي لم تصدق أن الحرب التي ظنت أنها حسمت قد انقلبت رأساً على عقب. في واشنطن اندلعت أزمة كبرى داخل الإدارة الأمريكية، دعا ماك آرثر إلى تصعيد خطير، قصف منشوريا وقواعد الصين العسكرية بالطائرات، بل واستعمال القنبلة الذرية إن لزم الأمر. لكن الرئيس هاري ترومان رفض بشدة خشية اندلاع حرب عالمية ثالثة مع الاتحاد السوفيتي. في المقابل دفع التدخل الصيني الأمم لتوسيع نطاق الحرب،
فأرسلت تعليزات جديدة ضخمة من الجنود والمعدات، بينما بدأ القصف الجوي الأمريكي يستهدف الجسور والطرق شمال نهر يالو في محاولة لقطع خطوط الإمداد الصينية. وهكذا ومع دخول عام 1951 تحولت الحرب الكورية إلى صراع طويل الأمد، حيث لا غالب ولا مغلوب، واستعد الجنود على الجانبين لمعارك استنزاف دموية ستستمر 3 سنوات أخرى. كانت الصدمة الصينية إيذاناً بأن هذه الحرب لن تحسم بسهولة، وأن الشرق الأقصى قد أصبح رسمياً ساحة معركة جديدة في الحرب الباردة. مع مطلع عام 1951 تغير وجه الحرب الكورية جذرياً. لم تعد الجيوش تتقدم أو تتراجع عبر مئات الكيلومترات كما في الأشهر الأولى، بل تحول الصراع إلى حرب استنزاف قاسية وثقيلة الوطأة، أشبه بما شهدته أوروبا في الحرب العالمية الأولى. آلاف الخنادق المحفورة، الأسلاك الشائكة، الألغام الأرضية، الحواجز الطبيعية والقصف المدفعي المتواصل، كل شيء يوحي أن لا نصر قريب لأي طرف من الطرفين. بعد أن استعادت القوات الأممية بقيادة الجنرال ماثيو ريدغوي السيطرة على سيول في شهر آذار، توقفت الهجمات الكبرى وبدأت خطوط الجبهة تستقر تدريجياً على امتداد خط العرض 38، كما لو أن الحرب قد عادت إلى نقطة بدايتها. هذا الجمود الميداني لم يكن يعني هدوءاً، بل العكس تماماً، كان يعني حرباً بلا رحمة، استنزافاً للرجال والذخيرة والأعصاب. في تلك المرحلة أصبحت المعارك على التلال الحصينة هي العنوان الأبرز. كل تل، كل قمة صخرية، كل متر من الأرض صار موضع قتال دموي لا يصدق. معركة تيل هارت بريك في خريف عام 1951 كانت واحدة من أبشع هذه المعارك. استمرت الاشتباكات 3 أسابيع كاملة، سقط فيها آلاف الجنود من الجانبين دون أن تتغير خطوط الجبهة قيد أنملة. الطيران الأمريكي فرض سيطرة شبه كاملة على السماء الكورية، لكنه لم ينجح في كسر الإرادة الصينية والكورية الشمالية. رغم آلاف الطلعات الجوية والهجمات بالقنابل الحارقة والفوسفورية، بقي المقاتلون الصينيون يندفعون من كهوف الجبال وشبكات الأنفاق العميقة لمهاجمة مواقع العدو ليلاً، في حرب عصابات قاسية أرهقت الجنود الأمميين نفسياً وجسدياً. على الجانب الآخر، كان الجيش التركي يسطر بطولات مذهلة في صفوف قوات الأمم. الكتيبة التركية المشهورة بالأشبال الأتراك دخلت المعارك في أوائل عام 1951 وخاضت معارك ضارية في منطقة كونهوري، حيث صدت إن تقدما صينيا كاسحا وأثبتت شجاعة نادرة اعترف بها حتى القادة الأمريكيون. لم يكن المدنيون بمنأى عن هذا الجحيم. ملايين الكوريين شمالا وجنوبا هجروا من قراهم ومدنهم، هربا من القصف والجوع والدمار. تقارير الأمم المتحدة تحدثت عن كارثة إنسانية هائلة، مجاعات، أمراض، لاجئون يسيرون في طوابير بلا نهاية، يحملون ما تبقى من حياتهم فوق ظهورهم. الألغام الأرضية تركت مزارع الجنوب قاحلة، والقصف الجوي دمر كل جسر وطريق وسكة حديد. لكن أبشع فصول هذا الجمود الدموي كان ما جرى في قرية بانمونجوم. هنا بدأت المفاوضات بين ممثلي الأمم المتحدة والصين وكوريا الشمالية في صيف عام 1951 واستمرت أكثر من عامين. في الخيام البيضاء جلس الجنرالات والسياسة يتجادلون على كل بند: تبادل الأسرى، ترسيم الحدود، وضع خط وقف إطلاق النار، بينما كان الجنود يقتلون يوميا على الجبهات. المفاوضات الطويلة لم تنهي سفك الدماء، بل زادت من حدة المعارك التكتيكية الصغيرة. كل طرف كان يسعى لتحسين موقعه على الأرض قبل توقيع أي اتفاق محتمل. وهكذا استمرت الهجمات الليلية، قصف المدفعية الثقيلة، غارات المشاة، الكمائن القاتلة، حرب بلا انتصار واضح وبلا نهاية منظورة. مع دخول عام 1353 كان واضحا للجميع أن النصر الكامل مستحيل.
كل طرف كان قد استنزف قواه إلى الحد الأقصى. الشمال لا يستطيع اجتياح الجنوب، والجنوب مدعوما بالولايات المتحدة وحلفائها عاجز عن تدمير النظام الشيوعي في بيونغ يانغ. كانت الحرب قد تحولت إلى طاحونة رهيبة تطحن الرجال بلا جدوى. وهكذا مع استمرار الجمود الدموي بات الأمل الوحيد المتبقي هو الوصول إلى اتفاق ينهي هذا النزيف المستمر ولو مؤقتا. حين دخل عام 1953 كان الجميع في بيونغ يانغ وسيول وبكين وواشنطن قد أدركوا الحقيقة المرة: لا نصر ممكن في هذه الحرب ولا هزيمة حاسمة في الأفق. لقد تحول الصراع إلى عبء لا يحتمل على الجنود والمدنيين، على الحكومات والشعوب، على الأرض الكورية المدمرة كلها. في قرية بانمونجوم الصغيرة الواقعة في منتصف الطريق بين الكوريتين، اجتمع المفوضون من الجانبين الأممي والصيني الكوري الشمالي تحت الخيام البيضاء للمرة الألف. كانت المفاوضات قد بدأت في صيف عام 1951 واستمرت عامين طويلين من المماطلة والشد والجذب. لم يكن أحد يريد التنازل، لكن لم يكن أحد يملك القوة للانتصار. أصعب القضايا كان ملف الأسرى. أكثر من 130 ألف جندي كوري شمالي وصيني وقعوا في الأسر لدى قوات الأمم المتحدة، بينما أسر الشماليون عشرات الآلاف من جنود الجنوب وحلفائهم. رفض كثير من الأسرى العودة إلى بلادهم، خاصة من الجانب الشيوعي، ما جعل هذه القضية قنبلة موقوتة أوقفت المحادثات شهورا طويلة. أما مسألة الحدود فقد كانت أيضا عقدة كبرى. خط العرض 38 ظل النقطة المرجعية، لكن المعارك غيرت بعض مواقع السيطرة الفعلية. المفاوضات ركزت على رسم المنطقة منزوعة السلاح التي تمتد لعدة كيلومترات على جانبي الخط لتكون حاجزا بين القوتين. وفي الخلفية كان ضغط الرأي العام الدولي يتزايد: ملايين القتلى والجرحى، دمار المدن الكورية بالكامل، عجز الاقتصاد الأمريكي عن تحمل نفقات الحرب المستمرة، والرغبة الصينية في التفرغ للبناء الداخلي. كلها عوامل دفعت القادة نحو إنهاء هذا النزيف المستمر. في 27 من تموز عام 1953 وقعت الهدنة أخيراً، وثيقة من عدة صفحات أنهت رسمياً العمليات القتالية وأرست حدوداً جديدة رسمية بين الكوريتين، لكنها لم تكن معاهدة سلام دائمة. لم يوقع رئيس كوريا الجنوبية سينغ من ري على الاتفاق، رافضاً الاعتراف بشرعية كوريا الشمالية، بينما احتفظ كل طرف بشكوكه وعدائه للآخر. هكذا انقسمت كوريا رسمياً إلى شطرين: الجنوب الليبرالي الرأسمالي المدعوم من الغرب، والشمال الشيوعي المغلق المدعوم من الصين والاتحاد السوفيتي. وعلى امتداد 250 كيلومتراً امتدت المنطقة منزوعة السلاح المحروسة حتى اليوم بآلاف الجنود والدبابات والراجمات، والمزروعة بملايين الألغام الأرضية. لكن هذه النهاية لم تكن نهاية حقيقية. لم توقع معاهدة سلام رسمية حتى الآن. الحرب الكورية انتهت من الناحية العسكرية، لكنها ظلت مشتعلة سياسيا ونفسيا. كل شطر يرى الآخر عدوا وجوديا يجب القضاء عليه يوما ما. وحتى اللحظة تبقى الحدود الكورية هي الأخطر والأكثر توترا على سطح الكوكب. ولم يكن العالم ليدرك أن هذا الصراع سيؤسس لعقود طويلة من التوتر النووي في المنطقة، وأن كوريا الشمالية رغم دمارها الكامل أثناء الحرب ستنهض لتصبح قوة نووية تهدد الولايات المتحدة ذاتها بعد نصف قرن. أما الجنود الذين قاتلوا وسقطوا هناك فلا قبور لهم معروفة على جانبي الحدود. آلاف الجثث لا تزال مفقودة في الجبال والغابات، شاهدة صامتة على حرب لم تحسم ولم تنسى. رغم مرور أكثر من 70 عاماً على توقف إطلاق النار رسمياً في شبه الجزيرة الكورية، إلا أن آثار تلك الحرب الرهيبة لا تزال تخيم بثقلها
على مصير شعبي كوريا الشمال والجنوب وعلى السياسة الدولية برمتها. فهذه الحرب التي اندلعت في صيف عام 1950 لم تحسم يوما بمعاهدة سلام، بل تركت وراءها جرحا مفتوحا لم يلتئم وحدودا ملتهبة هي الأخطر في العالم حتى اللحظة. كوريا الشمالية، الدولة التي خرجت من الحرب مدمرة بالكامل، أعادت بناء ذاتها وفق رؤية متطرفة منغلقة، حيث رسخ كيم إيل سونغ نظاما ديكتاتوريا وراثيا غير مسبوق في التاريخ الحديث. وبدلا من الانفتاح على العالم، تبنى النظام فكرة الاكتفاء الذاتي المعروفة باسم جوتشي، ما زاد من عزلة البلاد وفاقم معاناة شعبها لعقود طويلة. ومع حلول تسعينيات القرن الماضي انزلقت البلاد إلى مجاعة كبرى أودت بحياة مئات الآلاف إن لم يكن الملايين، بينما كانت القيادة تطور سرا برنامجا نوويا عسكريا وصل ذروته في العقد الأول من القرن ال21. أما كوريا الجنوبية فقد بدأت رحلة صعود اقتصادي مذهل رغم الدمار الهائل الذي لحق بها خلال الحرب. خلال 5 عقود تحولت سيول من مدينة مدمرة بلا كهرباء أو طرق إلى واحدة من أعظم العواصم الصناعية والتكنولوجية في العالم، حيث احتلت البلاد المركز 12 عالميا في الناتج المحلي الإجمالي. ورغم فترات الحكم العسكري الصارم، فإن كوريا الجنوبية انتقلت تدريجيا إلى نظام ديمقراطي كامل جعلها مثالا نادرا على التحول السياسي الناجح في آسيا. لكن الخطر لم يختفي يوما. طوال العقود التي تلت الهدنة ظلت المنطقة منزوعة السلاح على خط العرض 38 أخطر حدود العالم. مئات الآلاف من الجنود الكوريين الشماليين والجنوبيين إلى جانب عشرات آلاف الجنود الأمريكيين ينتشرون هناك على بعد كيلومترات فقط من بعضهم البعض، جاهزين للحرب في كل لحظة. توتر الأوضاع بلغ ذروته مرارا في عام 1994 ومع وفاة كيم إيل سونغ، ثم في 2006 عندما فجرت كوريا الشمالية أول قنبلة نووية لها، وفي كل مرة أجرت تجارب صاروخية عابرة للقارات، تزداد المخاوف من اندلاع حرب نووية شاملة في الشرق الأقصى. المفاوضات بين الشمال والجنوب استؤنفت مرارا، آخرها قمم عامي 2018 بين كيم جونغ أون ورئيس كوريا الجنوبي مون جاي إين بحضور الرئيس الأمريكي دونالد ترامب. لكن رغم الابتسامات والاتفاقات الرمزية، ظلت المسائل الجوهرية بلا حل: نزع السلاح النووي، إنهاء العداء الرسمي، توقيع معاهدة سلام دائمة، كلها أحلام مؤجلة في انتظار قرار لم يأتي بعد. أما بالنسبة للشعب الكوري فقد أصبح الانقسام جزءا من الهوية الوطنية المؤلمة. ملايين العائلات على جانبي الحدود لا تزال منفصلة منذ عام 1953، تنتظر لحظة اللقاء التي قد لا تأتي أبدا. آلاف الكوريين الجنوبيين ممن فروا من الشمال قبل الحرب أو فصلوا عن ذويهم أثناء القتال ماتوا دون أن يروا أحباءهم من جديد. أما في ذاكرة التاريخ العسكري فقد أصبحت الحرب الكورية تجربة مركزية في تطور الجيوش الحديثة. تكتيكات الإنزال البحري، دعم المهليات، الحرب الجوية الحديثة، حرب الأنفاق، كلها مفاهيم ولدت واختبرت في جبال ووديان كوريا. لقد كانت أول مواجهة كبرى في عصر الحرب الباردة، وتجربة مباشرة بين القوتين العظميين الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي عبر وكلائهم الإقليميين. وفي الذاكرة الإنسانية ستبقى كوريا جرحا مفتوحا، قصة عن حرب بلا منتصر، وعن سلام لم يعقد بعد، وعن أمة واحدة قسمت بالدم والحديد والجدران والأسلاك، تنتظر معجزة الوحدة التي لم تأتي منذ أكثر من 70 عاما. في نهايات سنة 1951 دخلت الحرب الكورية مرحلة جديدة مختلفة تماما عن الجولات الأولى التي اتسمت بحروب المناورة والتقدم السريع والانسحابات المفاجئة. فقد وصلت الجيوش المتحاربة بعد شهور طويلة من الهجمات المضادة إلى خطوط تماس شبه ثابتة بالقرب من خط العرض 38، ذلك الخط الذي كان قد قسم شبه الجزيرة الكورية قبل اندلاع الحرب بسنوات. لكن الوصول إلى هذا الخط لم يكن يعني نهاية المعركة، بل بداية نوع آخر من الحروب، حرب الاستنزاف العسكري والنفسي، حرب لا يتحرك فيها الخط الأمامي إلا بمقدار أمتار قليلة،
بينما تتحرك أعداد القتلى إلى الأعلى بلا توقف. في هذه المرحلة تحولت الحرب من صدام بين دول إلى صراع إرادات، حيث أصبح كل طرف مقتنعاً بأن النصر العسكري الكامل أصبح شبه مستحيل، لكن الاعتراف بذلك كان مستحيلاً سياسياً. العودة إلى الخنادق وحرب المواقع. بدأت القيادة الأممية بقيادة الجنرال ريدجواي بإعادة تنظيم القوات وإنشاء منظومة تحصينات دفاعية ضخمة امتدت على طول الجبهة. لم تعد الهجمات الواسعة التي يقودها آلاف الجنود تجد مكانها في هذه المرحلة، فقد تحولت الجبهات إلى شبكات خنادق متشابكة وأنفاق ومخابئ إسمنتية ومدافع ثابتة لم تتوقف عن القصف يوما واحدا. في المقابل اعتمدت القوات الصينية والكورية الشمالية أسلوب هجمات الموجات البشرية، إذ كانت تدفع بآلاف الجنود في موجات متتالية نحو المواقع الأممية في أمل أنهاكها واختراقها. كانت هذه الهجمات مكلفة بشكل كبير، لكن القيادة الصينية كانت ترى أن الحرب بالنسبة لهم معركة بقاء سياسي، وأن خسارة الآلاف أمر مقبول طالما أن الهدف الاستراتيجي لا يزال قائما: منع سقوط كوريا الشمالية وانتصار أمريكا الكامل. العودة إلى الخنادق وحرب المواقع. بدأت القيادة الأممية بقيادة الجنرال ريدجواي بإعادة تنظيم القوات وإنشاء منظومة تحصينات دفاعية ضخمة امتدت على طول الجبهة. لم تعد الهجمات الواسعة التي يقودها آلاف الجنود تجد مكانها في هذه المرحلة، فقد تحولت الجبهات إلى شبكات خنادق متشابكة وأنفاق ومخابئ إسمنتية ومدافع ثابتة لم تتوقف عن القصف يوما واحدا. في المقابل اعتمدت القوات الصينية والكورية الشمالية أسلوب هجمات الموجات البشرية، إذ كانت تدفع بآلاف الجنود في موجات متتالية نحو المواقع الأممية في أمل إنهاكها واختراقها. كانت هذه الهجمات مكلفة بشكل كبير، لكن القيادة الصينية كانت ترى أن الحرب بالنسبة لهم معركة بقاء سياسي، وأن خسارة الآلاف أمر مقبول طالما أن الهدف الاستراتيجي لا يزال قائما: منع سقوط كوريا الشمالية وانتصار أمريكا الكامل. مفاوضات السلام. بداية بلا نهاية. في شهر تموز من سنة 1951 انطلقت أولى جولات المفاوضات بين الجانبين في مدينة كايسونغ، قبل أن تنتقل لاحقا إلى منطقة بانمونجوم. بدأ العالم وكأن الحل أصبح قريبا، لكن الحقيقة كانت شيئا آخر تماما. كانت المفاوضات تشبه الجبهة العسكرية، ثابتة متشنجة ولا تتقدم إلا بمسافات صغيرة جدا. وظهر واضحا منذ الأيام الأولى أن قضية الأسرى ستكون العقبة الأكبر التي ستعطل أي اتفاق محتمل. كانت الولايات المتحدة تصر على مبدأ إعادة الأسرى وفق إرادتهم، وهو ما يعني السماح لآلاف الأسرى الكوريين الشماليين والصينيين برفض العودة إلى بلادهم، بينما كانت بيونغ يانغ وبكين تعتبران هذا المبدأ خرقا للقانون الدولي وتهديدا لهيبة النظامين الشيوعيين. دخلت المفاوضات في دوامة طويلة، جلسات تستمر لساعات تليها أسابيع من القتال، ثم عودة إلى طاولة الحوار دون نتيجة. السماء تشتعل والقصف الأمريكي يصبح بلا هوادة. مع تباطؤ الجبهة البرية تحولت السماء إلى الجزء الأكثر نشاطا في الحرب، فقد كثفت الولايات المتحدة هجماتها الجوية على الشمال مستهدفة الجسور والسكك الحديدية والمصانع وحتى السدود بهدف شل قدرة كوريا الشمالية والصين على دعم الجبهة. استخدمت القوات الجوية الأمريكية أسلحة متطورة بالنسبة لزمنها، مثل القاذفات الثقيلة B-29، بالإضافة إلى المقاتلات النفاثة التي كانت حديثة العهد. وفي المقابل دخلت ميغ 15 السوفيتية على خط المعركة، يقودها في كثير من الأحيان طيارون سوفيات بأسماء مستعارة في أكبر مواجهة جوية بين الشرق والغرب قبل حرب فيتنام. كانت السماء نفسها ساحة حرب عالمية مصغرة تعبر عن صدام القوى الكبرى، لكنه بقي بشكل غير معلن تحت سقف سياسي يمنع التصعيد النووي أو الدخول في مواجهة مباشرة رسمية. الداخل الأمريكي وتعب الحرب. بعد مرور أكثر من سنتين على الحرب، بدأ الداخل الأمريكي يشعر بثقل النزاع. الولايات المتحدة كانت تخوض معركة مكلفة في مكان بعيد، دون أفق واضح للنصر ودون مكاسب سياسية ملموسة. تزايدت الأصوات داخل الصحافة والكونغرس التي تقول إن الحرب تحولت إلى مستنقع، وأن استمرار القتال يعني مزيدا من الخسائر بلا فائدة.
ومع اقتراب الانتخابات الرئاسية الأمريكية أصبح الموقف من الحرب قضية محورية. كان الرئيس هاري ترومان يدرك أن الحل الميليتاري الكامل مستبعد، لكن قراره بإقالة الجنرال ماك آرثر في سنة 1951 كان قد أحدث انقساما ضخما في الداخل الأمريكي، وزاد من الضغط السياسي لأنهاء الحرب بطريقة تحفظ ماء الوجه. الصين بين الكبرياء والخسائر البشرية. على الجهة المقابلة كانت الصين قد دفعت ثمنا هائلا، 100,000 من الجنود سقطوا قتلى أو جرحى، والاقتصاد الصيني كان يرزح تحت عبء الإمدادات، بينما كانت بكين تخشى أن أي تنازل كبير قد يظهرها كقوة ضعيفة أمام العالم. لقد كانت الحرب بالنسبة للصين أول اختبار دولي ضخم بعد انتصار الشيوعيين سنة 1949، وكان ماو تسي تونغ مقتنعا بأن التراجع أمام الولايات المتحدة قد ينزف صورة النظام الجديد ويهدد سيطرته على الداخل. معارك صغيرة وخسائر كبيرة. رغم الجمود العام للجبهات، شهدت الفترة ما بين سنة 1951 وسنة 1953 عددا من المعارك المحدودة التي أصبحت رمزا لوحشية الحرب الكورية. من أشهر هذه المعارك معركة تل القمة القديمة، معركة تل القتال، معركة الخط الحديدي. كانت هذه المعارك تنفذ للسيطرة على مواقع صغيرة جدا، لكنها كانت تكلف مئات وربما آلاف الضحايا في كل جولة. معارك تنفذ فقط لتحسين مواقع تفاوضية، لا لفتح جبهة جديدة. من التعب إلى التسوية. اقتراب النهاية. بحلول منتصف سنة 1953 أدركت جميع الأطراف أن الحرب لن تحقق لهم مكاسب إضافية. الولايات المتحدة كانت تريد إنهاء النزاع قبل أن تتحول كوريا إلى فيتنام جديدة. الصين كانت مرهقة اقتصاديا وبشريا، وكوريا الشمالية لم تعد تمتلك القدرة على تغيير موازين القوى. بدأت خطوط التفاوض تتحرك، وتم الاتفاق أولي على معظم القضايا باستثناء قضية الأسرى التي بقيت آخر عقدة. ومع ضغط دولي كبير، ومع موت ستالين في موسكو، الحدث الذي غير ميزان الإرادة السياسية، أصبحت الأرض مهيئة لإنهاء الحرب. في خلفية المشاهد التي وثقها العالم في الحرب الكورية من معارك برية وهجمات جوية ومفاوضات شائكة، كان هناك صراع آخر يجري بعيداً عن الأضواء. صراع لا تستخدم فيه الدبابات ولا المدافع، بل المعلومات والخداع والعملاء السريين. كان هذا العالم، عالم الاستخبارات، هو الوجه الأكثر غموضاً في الحرب الكورية، وأكثره تأثيراً في بعض اللحظات المصيرية. سباق المعلومات. لماذا كانت كوريا هدفاً استخباراتياً عالمياً؟ لم تكن الحرب الكورية مجرد صراع محلي، بل كانت في جوهرها اختباراً لقدرات القوى الكبرى في مرحلة التوتر العالمي بين المعسكرين الشرقي والغربي. كان كل طرف يحاول فهم نوايا الطرف الآخر ومعرفة حجم قواته وخططه المستقبلية، لأن أي خطأ في التقدير كان يمكن أن يؤدي إلى مواجهة مباشرة بين الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي. كانت كوريا الشمالية تعتمد على الدعم الاستخباراتي السوفيتي، بينما كانت كوريا الجنوبية تعتمد على المعلومات التي توفرها أجهزة المخابرات الأمريكية والبريطانية. ومع دخول الصين إلى الحرب، أصبحت ساحة العمليات مزدحمة بعدد لا حصر له من الوحدات السرية التي تقوم بالتجسس وتنفيذ عمليات خلف الخطوط واعتراض الإشارات اللاسلكية وتحليل تحركات العدو. مبادرات وكالة الاستخبارات المركزية. الدخول إلى أرض مجهولة. لم تكن لدى الولايات المتحدة قبل اندلاع الحرب شبكة قوية داخل كوريا الشمالية. كانت البلاد منغلقة على نفسها، وعلاقاتها بالغرب شبه معدومة، ولهذا وجدت وكالة الاستخبارات المركزية نفسها مجبرة على بناء شبكة من الصفر. بدأت الوكالة بإرسال فرق استطلاعية صغيرة عبر البحر، تبحر ليلاً وتنزل على السواحل الشمالية بحثاً عن معلومات حول مواقع المدفعية ومخازن الذخيرة وتحركات القوات. لكن هذه العمليات كانت محفوفة بالمخاطر، فالخطر لم يكن فقط في القبض على العناصر، بل في الطبيعة الجغرافية الوعرة والبرد القارس ونقص المعرفة باللغة والثقافة.
فشلت عديد من العمليات الأولى، وعادت بعض الفرق دون أي معلومات حقيقية، بينما لم تعد فرق أخرى إطلاقاً. ومع ذلك بدأ الوضع يتغير تدريجياً مع تجنيد منشقين كوريين شماليين كانوا على استعداد للتعاون مقابل ضمان سلامتهم. الاستخبارات الصينية عين لا تنام. عندما قررت الصين دخول الحرب، كانت تعلم أن قوتها العسكرية وحدها لن تقلب الميزان ما لم تتوفر معلومات دقيقة عن خطط القيادة الأممية. لهذا اعتمدت بكين على شبكة ضخمة من العملاء الذين كانوا يعملون داخل كوريا الجنوبية وفي اليابان، وحتى داخل بعض الدوائر الأمريكية في الشرق الأقصى. استطاعت الصين بفضل هذه الشبكة الحصول على معلومات مهمة جدا، من بينها تقديرات أمريكية حول عدد القوات وخطط الهجمات الموسمية وتمركز الوحدات. كانت إحدى أهم نجاحاتهم التوصل إلى خريطة كاملة لتحركات القوات الأمريكية في إقليم تشوسن قبل الهجوم الصيني الكبير في شتاء سنة 1950. كانت هذه المعلومات من أسباب نجاح الهجوم المفاجئ الذي كاد يؤدي إلى انهيار كامل للقوات الأممية. حرب التشفير وكسر الشفرات. كانت الحرب الكورية إحدى أولى الحروب التي اعتمدت فيها الأطراف المتصارعة بشكل متزايد على الاتصالات المشفرة. الولايات المتحدة استخدمت أجهزة لاسلكية متطورة نسبياً، وكانت رسائلها تعتمد على خوارزميات تشفير معقدة بالنسبة لزمنها، بينما كانت الصين وكوريا الشمالية تستخدمان طرقاً أقل تطوراً ولكنها فعالة. انشغلت وحدات حرب الإشارة في فك الرسائل التي يتم التقاطها من موجات الراديو، وكانت كل معلومة حتى ولو كانت صغيرة مثل عدد الشاحنات التي عبرت طريقاً فرعياً تعد ذات قيمة عالية، لأنها تساعد في رسم صورة واضحة عن نوايا العدو. وتكشفت لاحقاً وثائق عديدة تشير إلى أن الولايات المتحدة نجحت في اعتراض عدد كبير من الرسائل الصينية، مما منح القوات الأمريكية قدرة أفضل على التعامل مع الهجمات الليلية المعروفة. لكن في المقابل نجحت الصين وكوريا الشمالية في اعتراض رسائل لوجستية حساسة كانت تكشف ضعف بعض القطاعات الأمريكية، مما سمح بهجمات دقيقة ونجاحات مهمة. العمليات خلف الخطوط. حرب غير مرئية. إحدى الظواهر التي تميزت بها الحرب الكورية هي العمليات الصغيرة التي تنفذها وحدات خاصة داخل مناطق السيطرة العدوية. كانت هذه العمليات تشمل تدمير مستودعات الوقود، قطع خطوط الإمداد، زرع أجهزة استماع داخل مقرات القيادة، تحرير أسرى، جمع عينات من معدة العدو لتحليلها. كانت هذه المهام تنفذ في الظلام وتنسب غالباً إلى عناصر مجهولة، لكن الوثائق التي ظهرت لاحقاً أكدت أن أغلبها كان بإشراف القيادة الأمريكية المباشرة. وفي المقابل نفذت الصين وكوريا الشمالية عمليات مشابهة، منها تسلل وحدات صغيرة عبر خطوط التلامس لمهاجمة مواقع حساسة أو زرع ألغام في طرق تستخدمها القوات الأمريكية ليلاً. الجواسيس داخل الجيوش وخطر الخيانة. من أكثر الجوانب حساسية في هذه الحرب هي إمكانية وجود جواسيس داخل المؤسسات العسكرية نفسها، فقد اكتشفت الاستخبارات الأمريكية خلال السنوات اللاحقة أن بعض الموظفين المدنيين الذين كانوا يعملون في قواعد عسكرية أمريكية في اليابان وكوريا الجنوبية كانوا يمررون معلومات إلى الصين. وقد أظهرت تقارير أخرى بعد انتهاء الحرب بسنوات أن بعض أسرى الحرب الأمريكيين كانوا يتعرضون لضغط نفسي شديد كي يتعاونوا مع سلطات كوريا الشمالية، مما أدى إلى حالات محدودة من الانشقاق المؤقت. من الجهة الأخرى كانت كوريا الشمالية تعاني من محاولات اختراق واسعة، وقد تمكنت القوات الأمريكية من تجنيد عدد من العناصر الكوريين الشماليين الذين قدموا معلومات مهمة عن شبكات الإمداد ومسارات الانسحاب الوحدات ونقاط الضعف في الدفاعات. الحرب النفسية. سلاح الكلمات. لم تكن الحرب النفسية أقل أهمية من العمليات العسكرية. كانت الولايات المتحدة تلقي منشورات على مواقع العدو تعرض فيها صوراً وأرقاماً عن الخسائر
ورسائل تحث الجنود الصينيين والكوريين الشماليين على الاستسلام. في المقابل، كانت الصين وكوريا الشمالية تستخدم مكبرات الصوت ليلاً لإرسال رسائل باللغة الإنجليزية تستهدف معنويات الجنود الأمريكيين. كانت هذه المعركة صامتة لكنها فعالة في بعض الأحيان، وقد أثبتت الوثائق أن بعض الوحدات الأمريكية انهارت معنوياً خلال الشتاء القارس في جبال الشمال بعد حملات نفسية مكثفة استخدمتها القوات الصينية. هل أثرت هذه الحرب السرية على النتيجة النهائية؟ الجواب نعم، وبشكل عميق. لم تكن المعارك البرية لوحدها هي التي تحدد مسار الحرب. كثير من التحركات العسكرية الكبرى كانت مبنية على معلومات استخباراتية سواء صحيحة أو خاطئة. مثلاً، ساعدت المعلومات التي حصلت عليها الصين في تنظيم هجومها الكبير في شتاء سنة 1950. ساعدت اعتراض الولايات المتحدة للرسائل الصينية على صد عدد من الهجمات الليلية. ساهمت عمليات التخريب الليلية في إبطاء قدرة كوريا الشمالية على الإمداد. وأدت الأخطاء الاستخباراتية إلى سوء تقدير حجم دخول الصين، مما أدى إلى تراجع أمريكي حاد في بداية الحرب. بمعنى آخر، كانت نتيجة الحرب الكورية مزيجاً من القوة العسكرية التقليدية والقدرة على جمع المعلومات والمهارة في استخدامها. يكشف هذا الفصل أن الحرب الكورية لم تكن مجرد صدام بين جيوش، بل كانت ساحة لواحدة من أعقد الحروب الاستخباراتية في القرن العشرين، وكانت المعلومات هي الوقود الأساسي لكل خطوة عسكرية وكل عملية وكل مفاوضات. كانت الحرب الكورية أكثر من مواجهة عسكرية وأكثر من صراع أيديولوجي. لقد كانت اختباراً اقتصادياً قاسياً لمعادلات القوة في ذلك العصر. فالدول لا تخوض الحروب بالخطابات وحدها، بل بالأموال والموارد والصناعة والقدرة على التحمل. ولذلك أصبحت كوريا بين سنتي 1950 و 1953 ساحة يقاس فيها مدى صلابة الاقتصاد الأمريكي وقدرات الصين على التحرك رغم ضعفها آنذاك، وإمكانيات الاتحاد السوفيتي في تمويل حروب غير مباشرة دون أن ينهار. كوريا الجنوبية دولة محطمة تدخل حرباً تفوق قدرتها. عند اندلاع الحرب، كانت كوريا الجنوبية تعاني من اقتصاد منهار تقريباً. لم يكن لديها صناعة قوية ولا بنية تحتية مستقرة، وكانت تعتمد بشكل كبير على المساعدات الأمريكية منذ نهاية الاحتلال الياباني. وعدا عن ضعف الموارد، كانت البلاد تعاني من هجرة داخلية ضخمة وفقر مدقع ونقص في الوقود والآليات. لم تكن الحكومة الكورية الجنوبية تمتلك القدرة على تحمل تكاليف الحرب، ولذلك أصبح واضحاً منذ الأيام الأولى أن الولايات المتحدة ستتحمل معظم العبء المالي. وتحولت كوريا الجنوبية تدريجياً إلى ساحة عمليات تعتمد كلياً على الإمداد الأمريكي. ومع تقدم الحرب، لم تعد تكلفة الأعمار فقط هي المشكلة، بل تكلفة البقاء. فالقصف المستمر دمر مراكز المدن، وأحرق المصانع الصغيرة، ودمر الجسور التي كانت شرايين الاقتصاد. وأصبح ملايين المدنيين بلا مأوى ومعزولين عن عملهم في بلد لا يملك أصلاً اقتصاداً قوياً قبل الحرب. كوريا الشمالية حرب بموارد محدودة لكن بدعم خارجي ثقيل. على الضفة الأخرى، كان اقتصاد كوريا الشمالية موجهاً بالكامل نحو الدولة ويعمل بطريقة مركزية شديدة. كانت بيونغ يانغ تعتمد على الدعم السوفيتي في التدريب والسلاح، وعلى الصين في توفير الأفراد والمواد اللوجستية. ورغم أن البلد كان يمتلك بعض الصناعات الثقيلة التي خلفها الاحتلال الياباني، إلا أنها لم تكن قادرة وحدها على تمويل حرب طويلة. ولهذا تولى الاتحاد السوفيتي والصين مسؤولية توفير الجزء الأكبر من حاجيات الشمال، من الطائرات إلى الذخيرة إلى الوقود إلى قطع الغيار. تكشف الوثائق اللاحقة أن كوريا الشمالية كانت تنفق من موارد لا تملكها،
وأنها اعتمدت على الديون العسكرية وعلى دعم تجاوز قيمته مليارات الدولارات وفق تقديرات المؤرخين. ومع أن الدولة نفسها لم تكن تملك اقتصادا يسمح بتسديد هذه الديون، إلا أن المعسكر الكوموني اعتبر الحرب ضرورة استراتيجية تبرر الإنفاق. الولايات المتحدة اقتصاد عملاق يمول حربا بعيدة. بالنسبة للولايات المتحدة، لم تكن الحرب مجرد صراع إقليمي، بل كانت تجربة اقتصادية بالغة الحساسية. فواشنطن خرجت من الحرب العالمية الثانية أقوى اقتصاد في العالم، لكنها كانت تخشى من التضخم ومن تراجع الصناعات العسكرية ومن ركود محتمل إذا انخفض الطلب على الإنتاج الحربي. لذلك أصبحت الحرب الكورية وسيلة لإعادة تشغيل مصانع السلاح ورفع مستوى الإنتاج والحفاظ على قدرة الاقتصاد الأمريكي على العمل بأقصى طاقته. تكشف الوثائق أن تكلفة الحرب على الولايات المتحدة تجاوزت عشرات مليارات الدولارات، لكنها في وقت ذاته أعادت بناء جزء كبير من القوة الصناعية الأمريكية. فالشركات الكبرى التي كانت تنتج طائرات ودبابات في الحرب العالمية الثانية عادت للعمل بوتيرة عالية، كما ارتفع عدد الموظفين في المصانع العسكرية، وازداد الطلب على الفولاذ والنحاس والمواد الصناعية الثقيلة. لكن هذا الإنفاق حمل جانباً آخر مهماً: الخوف من أن تستنزف الحرب الخزينة إذا تحولت إلى صراع طويل بلا نهاية. الصين اقتصاد زراعي يدخل حرباً دولية. عندما شاركت الصين في الحرب، كانت البلاد بالكاد قد خرجت من حرب أهلية مدمرة. كان الاقتصاد منهكاً والزراعة متقهرة والبنية التحتية شبه مدمرة. ومع ذلك قررت الصين الدخول في صراع يتطلب موارد هائلة، ليس لأنها كانت تملك رفاهية ذلك، بل لأنها رأت زيادة النفوذ الأمريكي في آسيا تهديداً مباشراً. كان الجيش الصيني يعتمد على الإمداد اللوجستي البري الذي يمر عبر جبال وعرة تمتد مئات الكيلومترات من الداخل الصيني إلى جبهات القتال، وكانت الخسائر في الشاحنات والوقود ضخمة، إضافة إلى تكلفة إطعام جيش كبير يقاتل في ظروف شتوية قاسية. ولم يكن لدى الصين صناعة طائرات أو دبابات متقدمة، فكان السوفيات يوفرون الجزء الأكبر من السلاح الثقيل. وهكذا أصبحت الصين في وضع اقتصادي شبيه بكوريا الشمالية، لكن بقدرة سكانية أكبر بكثير، مما جعل الحرب ممكنة رغم صعوبتها الهائلة. الاتحاد السوفيتي، التمويل الخفي لحرب يريد كسبها دون أن يظهر فيها. كان الاتحاد السوفيتي اللاعب الأكثر حساسية في هذا الجانب، فهو لم يرغب في الدخول في مواجهة مباشرة مع الولايات المتحدة، لكنه كان يريد هزيمتها أو على الأقل منعها من التقدم في آسيا. كانت الاستراتيجية السوفيتية بسيطة: تمويل الحرب، دعم كوريا الشمالية، تسليح الصين، وتجنب الظهور العلني. قدم السوفيات الطائرات المقاتلة والمدافع الثقيلة وقطع الغيار، إضافة إلى تدريب الطيارين الكوريين الشماليين والصينيين. لكن هذا الدعم كان مكلفاً، وقد أثر على الاقتصاد السوفيتي الذي كان يعاني من ضعف البنية الصناعية مقارنة بالغرب. ومع ذلك اعتبر السوفيات أن تكلفة الحرب أقل بكثير من تكلفة السماح للأمريكيين بالسيطرة على شبه الجزيرة. الاقتصاد الدولي، ارتفاع أسعار المعادن والمواد الخام. خارج آسيا، أحدثت الحرب تحولاً كبيراً في أسواق العالم. ارتفع الطلب على الفولاذ والنحاس والألمنيوم والمواد الصناعية الثقيلة، وتغير التوازن التجاري العالمي نتيجة ارتفاع الإنفاق العسكري الأمريكي وارتفاع وارداتها من المواد الخام. وكما شهدت بعض الدول الأوروبية انتعاشاً صناعياً بسبب تصدير المعدات العسكرية أو المواد الأولية التي كانت الولايات المتحدة تحتاجها للحرب.
وبذلك أصبحت الحرب الكورية محفزاً غير متوقع لنمو اقتصادي عالمي، رغم أنها كانت كارثة إنسانية على أرض المعركة. تكاليف بشرية واقتصادية تفوق الخيال. من منظور اقتصادي، كانت الحرب الكورية نموذجاً للاستنزاف الشامل. مدن مدمرة، مصانع محروقة، ملايين النازحين، انهيار في الإنتاج الزراعي، طرق وجسور مدمرة، تكاليف حياة يومية تضاعفت عشرات المرات. وبعد انتهاء الحرب، وجدت كوريا بشطريها نفسها أمام مهمة شبه مستحيلة: إعادة بناء بلد عاش 3 سنوات من التدمير المكثف. من دفع الثمن الأكبر؟ اقتصادياً، دفعت كوريا الجنوبية وكوريا الشمالية الثمن الأكبر، فهما تحملا الدمار الشامل، رغم أن الولايات المتحدة والصين والسوفيات تحملوا الجانب الأكبر من الإنفاق العسكري المباشر. لكن على المدى الطويل تغير كل شيء. كوريا الجنوبية تحولت بعد عقود إلى قوة اقتصادية صناعية عالمية. كوريا الشمالية بقيت في دائرة الفقر والاقتصاد المغلق. الصين استفادت من دروس الحرب لتحديث جيشها مدرجاً. الولايات المتحدة خرجت أقوى صناعياً، لكن بتكلفة مالية ضخمة. السوفيات تعرضوا لاستنزاف طويل ساهم لاحقاً في تآكل قدراتهم. يكشف هذا الفصل أن الحرب الكورية لم تحسم عسكرياً فقط، بل اقتصادياً أيضاً. كانت الحرب درساً قاسياً للعالم في كيفية إدارة صراع طويل في منطقة حساسة دون أن ينهار الاقتصاد أو يفقد توازنه. وقد أظهرت التجربة أن الدول لا تنتصر فقط بجنودها، بل بقدرتها على تمويل الحرب وتحمل صدماتها وإعادة بناء نفسها بعدها. حين وصلت الحرب الكورية إلى عامها الثالث، بدا للجميع أن الميدان لم يعد قادراً على حسم الصراع. فمنذ أن توقفت حدود القتال قرب خط العرض 38 ودخلت الجبهات في حالة كر وفر من دون تغييرات استراتيجية كبرى، أصبح واضحاً أن الحرب تحولت إلى نزيف مفتوح بلا أفق. الجيشان الشمالي المدعوم صينياً والجنوبي المدعوم أمريكياً استنزفا كل موارد الحسم، فكان لابد من استبدال البارود بالكلمات ولو مؤقتاً. بداية طريق التفاوض. في منتصف عام 1951 أبدى الطرفان رغبة حذرة في فتح قناة تفاوضية. لم يكن ذلك رغبة في السلام بقدر ما كان اعترافاً بأن تكلفة الاستمرار أصبحت أعلى من المتوقع. فالصين لم تكن مستعدة للدخول في حرب مفتوحة أوسع مع الولايات المتحدة، وواشنطن كانت من الداخل تواجه ضغطاً شعبياً وإعلامياً متزايداً لإنهاء الحرب التي بدت بلا جدوى استراتيجية كبرى. اختيرت بانمونجوم، وهي قرية صغيرة واقعة تماماً قرب خط الجبهة، لتكون مقر المفاوضات. المكان لم يكن محايداً ولا مريحاً، لكنه كان عملياً قريب من خطوط التماس، آمن نسبياً، ويسمح للطرفين بالمجيء والذهاب من دون إظهار أي اعتراف سياسي متبادل. عقدة تبادل الأسرى. كانت أصعب نقطة في التفاوض مسألة الأسرى، وقد تحولت إلى محور صراع سياسي وأخلاقي بين الطرفين. فالشمال وكوريا الشمالية أرادتا إعادة جميع الأسرى قسراً ومن دون أي استثناء. الولايات المتحدة وحكومة سيول أصرتا على مبدأ الاختيار الحر، أي أن يعود فقط من يريد العودة إلى بلده، وهؤلاء كانوا أقلية بين الأسرى الشماليين الذين فضلوا الكثير منهم عدم الرجوع. هذا الشرخ فتح باباً لصراع طويل في قاعات بانمونجوم، فكل طرف كان يرى في القضية أكثر من ملف أسرى، كان يرى رمزاً أيديولوجياً. الشمال يرى أن رفض العودة خيانة، والجنوب يرى أن رفض العودة هروب من الشمولية وإثبات على تفوق النظام الحر. لذلك استمرت النقاشات شهوراً طويلة من دون تقدم فعلي. الهدنة المعلقة فوق رؤوس الجنود. في الوقت نفسه كانت الجبهات تتحرك ببطء قاتل. المعارك لم تتوقف، بل اتخذت طابعاً مريراً.
قصف مدفعي متواصل، اشتباكات صغيرة، محاولات تسلل وبناء تحصينات عميقة. لقد تحولت الحرب إلى ما يشبه حرب الخنادق الحديثة، حيث يموت الجنود في مواقع ثابتة من دون تغير الحدود. كانت القيادة الأمريكية تدرك أن استمرار الحرب يستنزف سمعة واشنطن أمام العالم، خصوصاً بعد دخول الحرب الفيتنامية لاحقاً. وكما أن الاتحاد السوفيتي الذي كان يساعد بيونغ يانغ من الخلف لم يكن مهتماً بحرب مفتوحة مع الغرب قبل أن يكتمل ميزان الردع النووي. تحولات سياسية داخل الأطراف المتحاربة. على الجبهة الجنوبية كان الرئيس لي سينغ مان يعارض أي هدنة لا تتضمن توحيد كوريا تحت حكمه. هذه الرغبة الشخصية التي لا تتناسب مع واقع الحرب شكلت عقبة سياسية خطيرة أمام واشنطن نفسها، فالرئيس الكوري الجنوبي كان يخشى أن تتحول خط الهدنة إلى حدود دائمة تفصل كوريا إلى دولتين مستقلتين، وهو ما حدث فعلاً. أما على الجانب الشمالي فكان كيم إل سونغ يحاول إنقاذ ما يمكن إنقاذه من مشروع توحيد الجزيرة بالقوة، لكنه فعلا فقد القدرة على الحسم بعد أن دخلت القوات الصينية الحرب، وأصبحت بيونغ يانغ لاعبا ثانويا في قرار السلم أو الحرب. دور الصين المعقد. الصين التي دفعت عشرات الآلاف من الجنود لم تكن حربا طويلة، لكنها أيضا لم تكن تريد انسحابا مذلا يظهرها كقوة غير قادرة على حماية حدودها. بالتالي سعت بكين لصياغة هدنة تحفظ ماء وجهها وتحفظ وجود كوريا الشمالية كحاجز جغرافي بينها وبين القوات الأمريكية. هذا التفكير استراتيجي جدا، فالصين رأت أن وجود دولة موالية لها في شمال كوريا أفضل بكثير من وجود جيش أمريكي على حدودها. تجمد المفاوضات واستئنافها. تعطلت المفاوضات غير مرة، أحياناً بسبب قصف عارض وأحياناً بسبب خلافات بروتوكولية سخيفة مثل شكل الطاولة أو طريقة الجلوس، لكنها كانت خلافات ذات دلالات سياسية عميقة. إفريقيا الجنوبية، إسرائيل، الصين، الاتحاد السوفيتي، الولايات المتحدة، كل هذه القوى كانت تراقب الجلسات، لأن نتيجتها ستؤثر على ميزان الحرب الباردة. عاد الطرفان مراراً إلى الجلسات ولكن من دون اختراق، حتى أن البعض وصف المفاوضات بأنها حرب أخرى ولكن من دون رصاص. كانت معركة إيرادات لا تقل ضراوة عن المعارك العسكرية. اقتراب النهاية. بحلول عام 1953 أصبح الطرفان منهكين. الولايات المتحدة كانت تخشى أن يؤدي طول الحرب إلى صدام نووي مع الصين أو الاتحاد السوفيتي، بينما كانت بيونغ يانغ تعاني من دمار اقتصادي كامل. في تلك اللحظة اكتمل ما يشبه التفاهم الضمني بين الجميع: لن ينتصر أحد ولن ينهزم أحد. الحل الوحيد هدنة تحافظ على الوضع القائم. توقيع اتفاق الهدنة. وفي يوم 27 من شهر يوليو عام 1953 وقع اتفاق الهدنة في بانمونجوم، ليس اتفاق سلام بل هدنة فقط، لأن الحرب من الناحية القانونية لم تنتهي حتى اليوم. الاتفاق نص على وقف إطلاق النار، تثبيت الحدود عند المنطقة المنزوعة السلاح، إنشاء لجنة دولية لمراقبة الهدنة، تنظيم ملف الأسرى وفقا لمبدأ الاختيار الحر. وهكذا تجمدت الحرب عند النقطة نفسها التي بدأت منها تقريبا. النتيجة: حرب بلا منتصر. لم ينتصر أحد، لم توحد كوريا، لم تنهزم الولايات المتحدة، ولم تنتصر الصين، بل خسر الجميع عشرات الآلاف من الجنود، ودمرت البنية التحتية في كامل الشمال، وتعطل نمو الجنوب سنوات طويلة. لكن الهدنة صنعت شيئا واحدا: ثبتت الانقسام الكوري إلى الأبد.